السلام عليكم. من بعد ما شفنا الفيغياج ديال البوطو ولا سوميل، اليوم ان شاء الله غادي نشوفو ديال لا بودر. اول حاجه نشوفو اين نورم خدامين بها، وبالنسبه لي زونيتي هنا في لا فورس انا خدام بالكيلو نيوتن. دونك هنا عندنا لا بودر ديالنا. الا ما كانوش كيبانوا لينا هاد التحتانيين اللي هنا، نقدروا ناجوتيهم من هاد البلاصه هادي، ديفينيغ لا سيكسيون اي ديفينيغ ليليفاسيون. هنا عندنا بودر وحده بي 1، لا لونغور ديالها هي 3 متر و50. هنا عندنا 3 متر و50. نقدروا نموديفيوها نديرو فيها 4 مثلا. هنا عندنا لا لونغور كاملة ديال لا فيل هي 4 متر و40. لا لونغور ديال لا بودر و ديال لي زابوي. هنا نقدروا ناجوتيو واحد لا كونسول سوا ادغوات سوا اغوش، ونقدروا من بعد نشونجيو لورينتاسيون ديالها. هنا لي دوني ديال هاد لي بودر نقدروا مثلا نبدلوا ليها السميه، نديرو هنا كونسول ابليكي، ونقدروا نتحركوا ما بيناتهم. نقدروا ناجوتيو دوطخ ترافي، ونقدروا هنايا نسوبريميو. هاد لاباغ كما قلت نقدروا نبدلوا لها لي ديمونسيون ديالها. هنا عندنا 3 متر و50، ولا ناخدو لي ديمونسيون 35 على 35 سنتيمتر. هنا عندنا لي زابوي، عندنا لابوي اغوش و لابوي ادغوات، نقدروا نبدلوا لهم لي ديمونسيون ديالهم. هنا مثلا ناخدو 0.25 على 0.25، ونديفينيو لو تيب ديال هاد لابوي. مثلا هادي ابوي سامبل ولا ابوي دوبل ولا ابوي اونكاستري. هنا ادغوات عندنا بارامتر دو ليطاج كما شفنا في لي فيديو ديال سوميل وديال بوطو. ناخدو فيسوراسيون بريجوديسيابل. هنا عندنا لوبسيون دو كالكول. عندنا لونغوباج بالنسبه لارماتور اللي نقدروا نفيكسيو. عندنا لوبتيميزاسيون ديال لا جيومتري اللي شفنا في الفيديو ديال البوطو، غادي نخلي لكم في لا ديسكريبسيون، هو وديال لا سيمين وديال الكالكول مانويل ديال لي بوتر مع الفيشي اكسل ديالهم. دونك هنا عندنا بيطون. هنا بيطون خدامين به، واش بيطون 25 30. وهنا ريزيستانس كاركتيرستيك ديالو بيطون 30. هنا 30 ميغا باسكال. وديامتر ديال الغرانول عندنا لاسي لونجيتودينال غادي ناخدو 12 و 14. هوت اديرونس 500. هنا لاسي ترانسفيرسال ناخدوه 10 و 12. وهنا لي زارماتور اديسيونيل ناخدوه حتى هما 10 و 12. هنا نقدروا انغوجيستريو هاد البارامتراج باش نبقاو نخدمو بهم من بعد. هنا نديرو اوكي. هنا عندنا ديسبوزيسيون دو فيغياج. عندنا الفيغياج بار ترافيك ولا بار فيل. هنا ريبريز دو بيتوناج خليو اون اوتوماتيك. بالنسبه للفيغياج لونجيتودينال حنا خدينا 12 14. دونك لو ديامتر مين هو 12. نقدروا نديفينيو ليسباسمون ديالهم. هنا لا لونغور ديال لي باغ. وهنا عندنا لي باغ باطو. هنا خصنا نديتيرمينيو كيل بار inférieur ولا supérieur doit être relevé. نديتيرمينيو لونغور ديال لونكراج ديالهم، ليسباسمون ما بيناتهم، و لونغل. هنا عندنا لونكراج نديفينيو واش اون او ou bien en L vertical ou bien horizontal. وهادو حنا غادي نخليوهم اون اوتوماتيك. هنا بالنسبه لي باغ انفيريور نقدروا نخليهم اون اوتوماتيك ولا نديفينيوهم. مثلا هنا لو ديامتر
ماكس اي مين. هنا لو نومبر ديال لي بار. نفس لو كا بالنسبة لي زارماتور سوبيريور. وهنا عندنا لي زارماتور ترانسفيرسو، عندنا الفيغياج دي زابوي وعندنا لا شارج سوسبوند. هنا في لو كا إلا عندنا واحد لابوتر جاي على لابوتر ديالنا، نقدروا مينيميزيو هنا ليسباسمون ما بين هاد لي باغ، ولا ناجوتيو واحد الباغ باط. هنا عندنا ريزيرفاسيون إلا عندنا واحد لوفيرتور في البوتر ou bien في البوتر فوال. وهنا لو تيب ديالو. هاد لو ليان غادي نخليه لكم في لا ديسكريبسيون. هنا عندنا لي شارج. بالنسبة لا شارج بيرمانونت هي 16.12 ولا شارج ديكسبلوطاسيون هي 3. هنا عندنا لي ترافي واش الواحد والجوج. حنا غنخدمو غير على هاد لابوتر هادي، غناخدو واحد. لا شارج بيرمانونت حنا قلنا 16.12 كيلو نيوتن باغ متر، دونك سي واحد لا شارج لي لينيير دو تيب ريكتانغولير نقدروا نبدلوها. هنا عندنا واحد لا شارج ترابيزويدال ولا. هنا ناجوتيو لا شارج ديالنا 16.12. هنا لا شارج ديكسبلوطاسيون 3. وهنا غادي ناجوتيو واحد لا شارج لي كونسونطري. غنديروها في لو ميليو ديال لا بوتر 1 كيلو نيوتن. هنا لو نومبر، هنا شارج وحده هنا في الميليو ديال لا بوتر، دونك هنا اكس 1 لا لونغور ديال لا بوتر ديالنا 3.50، دونك اكس 1 هي 1.75 و اكس 2 من لا شارج لابوي هي 1.75 ونأجوتيوها. دونك هنا إلا جينا نشوفو في الطابلو ديال الشارجمون عندنا لا شارج بيرمانونت اي لا شارج ديكسبلوطاسيون، وعندنا لا شارج كونسونطري لي زدنا. هنا في لو شيما ديال لا شارج عندنا لا شارج كونسونطري هنا في لو ميليو ديال لا بوتر ديالنا. دونك هنا نقدروا نلونسيو لو كالكول. هنا قال لنا بلي l'effort axial n'est pas automatiquement pris en compte par le logiciel. Donc هنا غادي نرجعو لابوتر. هنا في l'option de calcul général avancé وهنا ناخدو prise en compte de la force axiale. ونديرو اوك ونرلونسيو لو كالكول. دونك لابوتر ديالنا هي هادي. هنا لو فيغياج وهذه لا نوت دو كالكول.